الزولة مرة لون انسو في سون مرحبا يسوني بحنان ان شاء الله بيان يتليم ان تولي كان كيني صباح الحمد لله تخي بيان اكني توالم دي لا فيديو السجينيا انا حضرت امي يوضا شمار à la télévision etc. Voilà, l'essentiel en général, le domaine artistique. Attends, c'est la question et alors, ce niveau-là, Blues Mira, on répond c'est une vidéo de 15 minutes et tout. J'ai décidé d'être directement une vidéo sur YouTube. Voilà, voilà. Et alors, let's go! Alors, avant أن تحكور أمي يبدغ على التلفزيون أو تحكور ديجا أمي يفدير ديجا في التياتر ناضي كيني التياتر à l'âge je pense de 13 ans 14 ans هكنيا et l'air vraiment تمشطوح في التياتر دا كيتقفو دي لا ميزون جون دي فوا on se déplace أما ديرينا سا باسكو لا تروبي ونيرينا سا دايور لا تروب أسيرم رشنا كي تيقلن لينا سنيني كوكو والله شتها فريمون l'ambiance نيا. Et bien sûr, Blamatsur, le prof de théâtre, Hamza Boukir, et Hamla Atasatas, It'Uzur Atasatas, vraiment c'est grâce à lui. C'est grâce à ça, il pourra astaginiket, il pourra astaginiket, on d'hadar akaginiket. Voilà, tout simplement, signer tel mirfik, ou jamais des doniti ou erkuli sur le khari. Voilà, et نكملت ديجا خدمه غير التياتر اللي غتم الشطوح في عاد جويي كراف غايا لي ديبلاسمون في كلتر في زوزو في كلتر بومرداس كل في كلتر ميزالي ما بنفريها ماشي كويس اي نخدم لي زاكتيفيتي ديالنا داخل لا ميزون جون اكسيتيرا اي après une fois je suis les jamais ou alors les actrices et tout je suis restée une fois نقيمه كيجيني جات جماعه لا تروب تياترالني يبدا ديسقسي البروف نغ اني وا لاكتور مع لاكتريس تحمل نكوني ايمرني جوغ ماشي عطا سميت بدا تي في 4 فوالا إثلا توجور حسيبة أيت جبارات دام لي غول دي مقرانين إنكيني اللي غيمرني حملات قراب وكيا أرثورة مازال حملات قراب وكيا أي فوالا نقيمة كيجيني كثي دي قار شيخ أني ويد حملة قرغاسي شيخي ولتاتخ حسيبة أيت جبارة يا بخي يخميد لا سيربريز مي نروح في كل بومرداس شفي غاس نروح في كل بومرداس إلا دينا ان فيستيفال نوبودر دينا واحد اون دومي اور نا اون اور تسوالي غا البروف دو تياتر تسوالي غا قشيش فيه اكسيتيرا صافي ان 2013 سقرنا تيجيني سيريوزمون حاسبه فتحار ولا شنو كنغاري لتا خاص نقرا تن حاسبه شو سامي والله ماشي فرحه غسني كوم با بوسيبل et après روح نسلم يباس بخما لي فوتو يباس et voilà c'est tout à fait normal c'est pour la première fois voilà la genre la télévision زافي يا نحملات قراب et après ميدي بطل وانا نمشي مع خلاصاني باش نولي السبيكتاكل لعيبات نورمال داش يخدمن اتوالي لو سبيكتاكل سيليا داش تخدم تولي حسيبه قيمه غتولي كان كيجيني سيريوزمون تالمون جو لادور فريمون et après سينا فدو غتولي لعيبات دي لا تلفزيون باغ اكزومبل من نروح التياتر ريجيونال دو كاتبياسين ولا ايناس لوكا دايوغ سمير كوكو حملات تاس اي des choses dernières ولا غطاس العيبه سي غراس توجور ا مون بروف دو تياتر يحمل طاس سينفن مرتي مليح باسكو فريمون يصفرح يميل رسم شطح فيا نمثل يت انكوراجيني يديت ولك يجي قراس ديال مينيستير لا فيني رسمه تغال تمقرات تغال فريمون شي غير الساكينيك غاسيني مرتي فريمون jamais ولا حد is encouragé يكني encouragé نتسان et voilà مي دو شون بوم اينا كنت لي تمنير با ترغور اكسيتيرا
خما كيجيني جي تو اريتي دان سول كو على جال منها باسكو لا سوسيتي ندق لنا بعد نتا تمزورتك مي صغلينا القاعده نتا تمزورتك مي رزني فدن سيريوزمون باسكو كيني مخدمه لي انا مشطوحه مخدمه التياتر وديك مع خام زيك باسكو نسعو لي ديبلاسمون طول طون سورتو لي ويكاند انو ياس قرمطان نخدم لي ديبلاسمون ديال باسكو نخدم لي بياس تياتر ان بو بارتو اي فوالا تالمون فريمون اتصل هذول اللايفات ولا ما كنت ثاميك تلقينا كنا قانا كن لا رياليتي ونزمير انا نسكد فلاس اي كينيا او سيبورتي غانا نشتنيا خما حبسا كي دان سول كو اي ميم لو بروفيو دو تياتر جون سوي سور وكزري ورا الشغر اي حبسا باسكو على جال وين شتاقيني كاث ما دروسي تسروغ ما دروسي نغناغ فريمون تسروغ طاس مي الله غالب باسكو تقول لا سوسيتي ندق لنا ولا جامي انكوراجي نحد جامي كاينين اللي غتسام شطوح في صغار فريمون اون فورت كيجيني بيرسوناليتي اللي غتحسي سوا قد سيدي قرا كيجيو قد سيدي قرا كيجيني با توت لا نوين كيني تتروغ على جال واش تاقيني فريمون سي ديفيسيل اسما تتوالي راك كي الغاف ندقلام مي ابخي سورتو تشفي سيكولتي دي قال بروفيو دو تياتر تلعب كوم انتيغون شفي راس دايوغ مي ولا الغول نيا جامي تسوغا نويرا سيتي بريفو كيراتي والي في خدمان اكسيتيرا اي جيتي دايوغ وسما غراف مي ولا فينا في خدمنا كنو سما كوم با بوسيبل سوتي دي قال شي خلتات خاتنتينا دي خدمن انتيغون et après تسمى قرا كي نسقرا داكور وكيني سورة ستون بياس تياتر après le rôle principal c'est Antigone et vraiment le rôle ني يجهد فوالا et après تولي راك كاين كوس مرك مي الله غالب et voilà كسا سيرم دايور كسا كو سيرم ديال مخي ونعس بلي ان جور هادو غالغال تياتر خنا ان جور تاع دير لا تيليفزيون اذا شفتو هذا الحال باغ اكزومبل سمانه قيمه كاين اون جروب تقارن هذا شو تتمنى يمكن سينا تمني غير لا تيليفزيون عندي سيليا برايد ماركرم كفردي تقارن سيليا مانيش نخمر لا فوتو باس نتقارن كاينه تخمر لا فوتو ديالي خاتي شي حاجه زعما سمعتي لي ما كديرش طاحل هتستمسخيران مي انكملت فوالا اي ابري حبسه التياتر واحد انا اكينيا ناق 2 ans ولا ما شفير اي كوم باغازار لي قرا دي لا ميزون جون قرا جون تريفيزور اي وفير لي رشني يخدمنا الغوري التياتر ناني دا سيليا سنه جيت تحويس فلام البروف اكسيتيرا كايني غا صغار يا بريني يدوز ريغار خما كيجيني سودا غاسي شيخي والتياتر الو يا سنه كويس يا بريني دا سيليا ثاني لا الكاستينغ سور الجي يسفهمي دوك كيني بور ان بتي رول ماشي فريمون كي كان رول زعما بور لا بروميير فوا سا باس يمكن ويت كان مي ابري فرحها قراوك يا ابري باش تهضر حتى سيتي وارد فير بلي وزمير غيرها ما كي مالغري كنيا كش ما تسخن با مخير سنينير ضوحر الجي وكنت عندي دي لا تيليفزيون زريمه ببري تمور نا لا فامي زريمه كثرمي يا ابري نعس كينيا ثاني لا وياقي بريني اوكي روح خما كيجيني روحها سعد وضغردينا نحكي ثاني وضغردينا وفيغ سيد علينا يتقاسي السيناريست نيا دي شو داغني وفيغ الرياليزاتور وفيغ الشيخي والتياتر ديالنا ابخي الرياليزاتور نيا ساكيني يدي ولا يعني نتيا راح يكون عندك ان غول بزاف شباب يا بري خما كيجيني شي شباب داخل النيا كان يد الجون انا يلعب هكايا لعب غاسيت اي فوالا لا تكنيكال الحوايج وكي تهضر هذا كيني كات دورون لو كاستينغ نيا مي فوالا فغد اكنيا يعني انكوراجي بروفيو دو تياتر دو تياتر بلوتو ينيد فوالا ينيد ان شاء الله فيها خير اوكي غلق تسخن واحد 10 جور يساولي هادشي خير ينيد با فيليسيتاسيون كان ان رول يلهاني تو سيتي بريفو تلعبي ثيوث النضال يا بروجي غالي فيز دي غلينا ثاني في كلام تدي كميه مي يومين غاره فهمتي فرحه
يا نيد ايماجين من هو على ذيلين وتمام ني غاس منه غير تحسيبا سيريو امي لا جوغ اتسواليغ حملات كرافاكيا اي ابخي جوغ يدينا تلعبوا شغل كي قالك سي بور لا بروميير فوا تلعبوا في لا تيليفزيون جوغ تيلي حاسبات وتما او سيريوزمون et après مشي فرحة غنمشي فرحة كوم با بوسيبل اللي غنسمعنا مشي لجيريا باسكو لي قرا اوروزمون ماشي ليكول نورمال لي قرا فما باسكو لا بيريود ني لي قرا لونيفير فوالا امشي فرحة ولا ديجا قليل حكوغت تزاد الفرحة قدميو ابخي عاود نروحو بلوزيوغ فوا اكسيتيرا ردينا اي فريمون سعدة وسان اشكيثن اي او نتكملها غنمشي تهضر دوران لي كاستينغ دوران كي قالك لو تورناج اكسيتيرا اي ابري فين داين كان يلغول ني غاسيفي اي تو معناتها حكايه النظام باسكو ماشي ديال باسات القيمه دينا ماشي اليومين ماشي 3 ايام ماشي 4 ايام يعني كي مشطوحه يلاقي لوتوريزاسيون كي سي بور دي جورني للتورناج اماك الجير اماك تيزي وزو باسكو ماشي كيونو متيقين نخدم يانا لي ديبلاسمون اور تزريد وقت انا متسي ولا اكسيتيرا باش سكانه تروح تخمم للتورناج ندقلاب يمكن اذا كيني خاف مي مالغري تو الحمد لله يا ربي باسكو اي باسكو والله رياليزي لو بروميير راف ندقلاو مالغري باسكو نكون اذا كيني خاف والله تولى محقا ربي والله العظيم او نتفكا ان كونساي وتحسي ستاي لونطوراج ندقلا نون باسكو نثني ذي مزورك موتنا القاعه نثني ذي مزورك متفكنا على القيمه فريمون مي داغني كيف ماشي هكا حاشا اللي ما يستاهلش et après مع التورناج حدو كاع لي من لا فامي personne à part خالنا ويستمع دي ما etc mais les autres non et après امي لي بروميي جور نربط خما نروحها بلوزيغ فوا تيزيوزو بلوزيغ فوا الجي اكسيتيرا خما لي تورناج ندقلاو وسيدي مي ليسونسيال دوران التورناج نيا سيتي انوبليابل جي eu de la chance de participer à كد العيبات امشكيثان او كد لا برودكسيون يلهان او كد الرياليزاتور بيان سور بشار سلامي سي با نامبورط كي اي فوالا فريمون ساغ زهر فوالا كي قيس نقارن كونيا ساغ فريمون عطاس زهر اي فوالا فكر وينا نقيم يبدا درمطان او نتحكى ثقي يبدا درمطان يقول درمطان يتعدى يد الفيلم نشفي راسم كي تستحير هادشي معاكي قلت لي عبادي مسخره قليله اي ابري شاك جور يتعدى قيمه اون سيمين وفي غرا او نتحكوا البروميير جور تليفوني وكحبيسه راه صونيا الوي بصح هنا سيليا مجانا ناخذ روحنا خام جديه بصح ثاني دي تعدينا كنت سيسا جون كي غارني سيسا السورنوم من دقلا وسيسا سي با سيليا غارنا لا سيليا دي تموت اكسيتيرا غارني سيسا بصح سيسا ابرا روحنا خام جديني اظن وي اتن سيسا غارني دوك تلعيبات صح كميني غاكا ماك وقاس زاد ليسونسيال خلعانه ماك يمكن يا قيمة كان كوخان سمانين ثم زورت أكوف كني ذا وندني يعني عاونت سمانين ثم زورت في غساني قيمة بكوخان après ça qui n'y فاش في أصلا في للذقينة tout le monde يدي قانا سنتين لا تلفزيون شو سورتو الراشي مشطاح ايش فكر ماما غتسن مي فريمون كنا قانا كني الحمل العباد كنا قانا حب الناس نعمة ايش نيوتي تتغدى راسي مليار ندونيت فرحة قراب اما ذقيا اما ذي فقايت عندي روحها شفي غاس يتقارن تنسيليا مجان او ارثورا دايوغ ارثورا صافي en 2018 ارثورا غرني جون سيستم للفيوتونيا فوالا يخدم البوز الفيلم اللي قرابوكيا فوالا تيقد الحوايج يلهان مي الحوايج يلهين ماشي حاجه يلهان اون فيت سورتو كي كيبغانا ديك من الدومين كاع ماشي الا اين يلهان راه دافض لانت الحوايج يلهان لانت الحوايج يلهين راه اكني يدو فيغ اطاس العباد حمل النيه
اكن يدوفير اطاس العباد ويحملنا راه باسكو ماشي الكل يحملن ماشي الكل يسنع جبا لا العباد يسنع جبا لا العباد نتاجب غرا لا العباد يحملن لا العباد يتحملنا راه لا العباد فوالا ويسينا راه ميم با هضرن في اللي اي نقول لينا راه اي سورتو لا فامي كيني en fait voilà la famille ma vraie famille genre la famille proche نتلاقلاو شغل عمومي etc et tout Vézard, ma petite famille etc j'ai pas eu un problème mais la famille قاعدين ماشي روذميو etc normal نفرح سيسام كاكيس شبح الضغط باتاتي باتاتا ميزفير وعروريو اما نشار ناقص حن هاتن اكزمت et كيني لي بروميي جور فوالا اللي غتسمح سيسا مي ابخي غالا ما على بالي بحتى واحد اللي بغا يهضر اللي ما بغاش يهضر باسكو امكارو ديك السن امكارو ديك وين وذاك يهضرنا كنيا امكارو ديك السن لو كان نت بروبوزي هذا شو يعاشر كنيا فوالا جوغ بارابور للدومين ارتستيك اون نهضر ديال الدومين ارتستيك با امكارو ديك السن امديني وي اضروحها فما امكارو ديك السن سندي يعجب voilà et c'est juste par rapport à ça mais bon alhamdoulilah juste ni round d'expérience ندقلا ومثيا امكي تسعدا mais voilà pour moi اين يلهن كثر وين نديرها باسكو اذا شتني يدي لدين عطاس بورا اي فريمون عطاس الحوايج جو فريمون اون اكسبيريونس يلهن داك واش شتني tout ça c'est grâce à mon prof de théâtre c'est grâce à l'Aïvel Igo Menanisia c'est grâce à Rima Oulanio bien sûr et voilà يومينا et كنا قالنا كن rien n'est impossible دي دوني ثقينيا ورث الزرير دا شو ردي لينا سكانيا ورث الزرير دا شو كتفر دوني سيتو et voilà اسمرا تغليظ علم بلي ابري ما تغليظ كنيا اتكرر جامي السنة تغليظ سي بون خلاص فوق الدوني تفليا تقيني تقارا اكسترا علمت بلي اشاك فوا تغلي اشاك فوا مديانوس نتجهدا باش تعاود ما تكرم genre plus fort وكني تلي d'accord et voilà c'est juste un conseil on dit ما الا تمني ما تصوض من الحاجه سي تتصوضم فوالا ما الا تمني مداني كي تصوض من الحاجه توفيم مولا وانت قومينا وين جو سي با باسكو لا بلوبار سمعونا كيديني دي زوبستاكل اون دينا سي تتقنع باغ اكزومبل ما قمنا وني ما ولا نون سي تتقنع اي غار حوست تفهم اي غار باسكو علمت يوث حاجه دي فوا مولا تصدلا من شي طوح مي لا بلوبار دو طون والله العظيم لا بلوبار دو طون اسمع نديني او نديني مولا سي افيك اون اكسبيريونس سي افيك اون اكسبيريونس اسمع راه نديني مولا نون وتدو ثلاث واقيا وتدو ثلاث واقيا ناخذ مثرايا ماشي داك راه يكون كرهن او كونترير دا حمل يكون حملن سي افيك اون اكسبيريونس باسكو كونيا اكل من لا اسمع راني لي مشطوحين ونتخميمه راه بزاف رزات ونتخميمه بلي ان جور غنوغا ندير كازن تلاوين ونتخميمه بلي ان جور غنوغا نسعو الدريه اكسيتيرا ونتخميمه بلي ان جور ميم نكون غنوغا نسحو تفهمي مشطوح et c'est juste par rapport à ça et bien sûr وتندميتها اسمع تخمم des fautes au contraire اسمع تولي ميمانون تخمم اطاس لي فوت شغل فوالا احقر ثاني مانون سيس تحبسم دي شو تخدمم شونجي لا باج et voilà كلشي دي شو تخدم مكان tout simplement parce que même si ça شغل même si تنضمر même si تصغلي ديمانك etc زوينه تشونجي ناشني داين لو باسي اي باسي سي بون خلاص الباسي داين عدا شو جوست سيت امكرا تعوضم اكو الفغي بولا ونوين ذا كيز مراون دينا كينيكات فريمون سول از ديالي ونهضر فريمون نشرحها يتبارطاجي يذون ليكسبيريونس زمرا غاون دينا بلي وي الدومين ارتستيك هكا حاشي شغل انت تشبحها غاكويت مي نو لانت الحوايج يلهن لانت الحوايج يلهينا راه اي فوالا بوتيتر خويا داك يخدم من داك اللي كيخدم دومين ارتستيك تشهدن فوالا اي mais ça reste toujours يمكن pour moi في الدومين ارتستيك بحال الحاجه دا شوت
الحمالة نوان يكون ويا باسكو لا بلوبار داكيني يتفاعل سي بارابور خما غالا يون الفيطون يون الفيطون مي الحمد لله اطاس العباد يحملنا على جاليوت الحاجه سافو دير دي دوني تاكي ماشي لا كونتيتي اي ليسونسيال مي لا كاليتي بوتيتر هذا فضا يوان يخدم جو سي با شديو الحوايج مي بو ريان مي يزمر هذا فضا يوان يخدم يوت الحاجه مي فريمون اطاس الحوايج فوالا لنت الحوايج نتما في لاسنت لنت الحوايج وموندي مغالا في لاسنت اي باغ اكزومبل فرحة فعلا ça me fait plaisir محتاجة تصل الحوايج et bien sûr vers un dîner وإذا كي يدي قامتورا اسكو كيتي الدومين ارتستيك وتعوض راه تخمر لي فيلم اكسيتيرا كيكا un dîner non au contraire avec un très grand plaisir هادو غالغا نشنيتو juste صورة باسكو اونس كيدي فتار في منا وانت كلي اختاري منا ذي الجزائر ذي كينيكات ذي ثمور اكسيتيرا ذي الجزائر وزمير مرا تعيشم سل دومين ارتستيك فوالا باسكو ماشي طول طون تيمين لي فيلم ماشي بوتيت غادي لي يوم دوك سكواس اتخدم التيكت دوك سكواس نارتيكل كاع ماين فوالا اي ماشي داك الشني راه كيشتنا كويس دونيتيك الوغ ترا كونسونطريت اف لا في بروفيسيونيل ندكلاو اف اسيورير لافونير ندكلاو فوالا الحمد لله عقلي نبدو نخدم على الحوايج سي بور تري بيانتو يعني توالي ما جديد اكسيتيرا اون فوا اسيوريتيت ازو غالغا كرويني حمله رويني تمنير رويني السلامه اللي غاف ندقلاو ولا باسكو انشتنيا بور موا جوغ ذاين يحمله ذاين جوغ اللوازير ندقلاو فوالا لا لعيبه الحمل نتا غيتار لا لعيبه جو سي با نكينيا هذا نشتاق حمله هذا نشتاق اي فوالا ان شاء الله بوركوا با ديليا على الخير ان شاء الله كني قالنا كنوين يتمنينا الخير اذيا في الخير اي فوالا تمني واحد الغرا في اللون جو سي كو هضره طاس مي فريمون سولاز ديال الفرحه مقرا بارطاجي غنشتاق يدون باسكو ماشي ديون ماشي السيني دي سقساين وزمي غاوند ريبوندي راكويت ميك لا فيديو يجيني غاوند كلش فوالا اي كيغارا اون دينيغ ان شاء الله خفيفه في اللون وصغيره في اللون يوينو يسينا راه يمكن يتسيلي مجان بلا ما تتوم وتسكيتي تاع لا فيديو اما تخممي دا ابوني ايا كليكي في لا كلوش هضره دوك نشتاقو زمير ما تخمم تيكل تاكيا فوالا اي خمسي جيم اي تجمي دير لي كومونتير الحوايج لهان الحوايجك صفراحل اني مي داس كيف عجباون لا فيديو يا كيني مي تبارطاجي عيدون انشتا يا كان اي فوالا الفيديو اللي تاقيني يون اسماء على ذي السلام الحاجه التفطيس باش تصاوض ماشي اتسارم كان كي كيتشينات كروازر لي براندك لي فوالا هذا نشتي كاني فغيون دينير وفغيون دينير داغ ماشي تحمل كون اطاس نميرت نون اطاس باسكو على جال نون اللي ثورا كاينيكات اي بيان سور سينير الشيخي والتياتر جامع تسوغ الخيري تنميرتي اطاس سي غراس ا توا فريمون عقلين غالغ ايغي غالغا كي ثورا باسكو فريمون انكوراجي ريا فريمون فوالا اي بيان سور لا فامي نو وي كيحملين اكسيتيرا اي فوالا هذا قرا اطاس اكسيتيرا مي نورمال داين تنو من السورة وكوديا هي هكا كيني حملة كون أدساتاز باي تحضر ثركو لي منون داكوغ كنا كون دافع طول طون دا كيني بيزو